لوحدها بتقف ضد الدولة كلها بعد ما استغلوا ضعفها وخطفوا منها أطفالها، لكنها مش بتسيبهم في حالهم وبتقرر ما تستسلمش وبتسمع صوتها للعالم كله. لكن فجأة بيحصل اللي ما كانش حد متخيله، وبيتخلى عنها أقرب حد ليها علشان الفلوس. هتعمل إيه وإزاي هترجع أطفالها؟ ده اللي هنعرفه في فيلمنا الرائع النهاردة، اللي بيحكي لنا عن قصة حقيقية حصلت بالفعل. لكن قبل ما نبدأ فيلمنا ما تنساش تصلي على النبي وندعي لإخواتنا في فلسطين. بيرن الجرس وبتفتح صاحبة البيت دي بيكا وجوزها تشار، وبيستقبلوا الضيوف بحسن نية، شاي وقهوة ويلا نفطر. لكن بنشوف الضيوف سيا وماتيلدا وهما بيراقبوا تصرفات الأسرة وبيدونوا كل ملاحظاتهم في السجلات، وبنفهم كده إن تشار ودي بيكا هنود هاجروا للنرويج وطالع عينيهم علشان ياخدوا الجنسية والإقامة ويضمنوا حياة أفضل في النرويج. وبنعرف إن هناك بيتم متابعة الأهالي ومدى قدرتهم على رعاية أطفالهم، وده سبب زيارة سيا وماتيلدا لبيت دي بيكا. بيفطروا وبيروح تشار لشغله، وبتكلموا ديبيكا وتنكد عليه وبتقول له هما هيمشوا امتى، انا زهقت من الوضع ده. وبيقول لها هانت يا حبيبتي، وبيسيبها ترغي زي اي زوج اصيل بيستحمل بوز مراته على الصبح وبيروح شغل. وبتخرج سيا وزميلتها وبتقول لديبيكا ان بكره اخر واهم زياره، وعلى اساسها هيصدر راي اللجنه اللي بتتابع رعايتهم لاطفالهم. وبتقول يا اخيرا الهم ده هينزاح. بتفرح ديبيكا وبتوصل ابنها للمدرسه، لكنها بتنسى الشجره اللي طلبتها منها المدرسة عشان تقدر تشرح عليها للأطفال، وبتقول لها إنها مقصرة في حقهم ومش مهتمة بيهم. فبتعتذر لها دي بيكا وبتخاف إن ده يأثر على تقييمها لأنها نسيت وأهملت حاجة طفلها. وفي الوقت ده بيكون تشار في شغل، لكن الواضح كده إن الأمور مش في أحسن حال. وفي اليوم اللي بعده بتوصل سيا وزميلتها ومعاهم دكتور أليس وبيرحبوا بيهم، لكن مش بتكون أليس راضية عن حال البيت، وبتتكلم مع تشار وبتسأله ليه مش بتشارك مراتك في الأعمال المنزلية. فبيقول لها هي مراتي اشتكت، ولما بتقول له بيتوتر وبيعمل نفسه جاله التليفون وبيطلع فوق. وبتدخل ديبيكا تقعد مع الضيوف وبتقول لها أليس اللي قالته لجوزها، فبتفهم انه بيتهرب من الإجابة، وبتطلع تندهله لانهم لاحظوا انه اتأخر عليهم. ولما بتطلع تندهله بيتخانق معاها تشار، لكنها بتحلف له انها ما قالتش كده. وقبل ما يقول لها انت كدابة ونكدية ويدبوا خناقة مع بعض، بيشوفوا سيا واصحابها خارجين بيجروا ومعاهم طفلهم، فبينزلوا يجروا وراهم وبيحاولوا يلحقوهم. وبتتعلق ديبيكا بالعربية وهي شايفة بنتها بتروح منها، لكن للأسف مش بتقدر إنها تنقذ طفلها. فبتركب بسرعة مع تشار اللي بيجيب عربيته وبيحاول يلحقهم، لكنها بتقول له يلحق طفلهم التاني. وفعلا بيتحركوا على مدرسته، وهناك بيلاقيهم بياخدوا ابنه التاني لمركز رعاية وسط حماية الشرطة، وهم عاجزين ومش قادرين يعملوا أي حاجة. ومن الصدمة بتقع ديبيكا على الأرض وبيغمى عليها، وبيودوها للمستشفى. ولما بتفوق بتسأل على أطفالها، فبيقول لها جوزها إن الدولة عينت لهم محامي إنهم مش هيقدروا يوكلوا حد للقضية دي. وبتنهار ديبيكا وبتحاول توصل لولادها بأي شكل، فبتسرق موبايل تشار وبتفتح GPS وبتروح على مركز الرعاية وبتحاول تدخل، لكن بيمنعها الأمن. فبتيأس ديبي وبتفقد الأمل وبتقعد على الرصيف. وبيوصل تشار وبياخدها في عربيته، وفي الطريق بيقول لها إن تصرفاتها دي مش هتحسن موقفهم، وبيفكرها بموضوع الجنسية. ولما بتحس إن كل همه الجنسية وبس، بتلف عجلة القيادة وبتكون هتتسبب في حادث كبير، لكن الحمد لله بيعدي الموقف على خير. وفي اليوم اللي بعده بتكلم أهلها وبتحكي لهم عن اللي حصل، وبيقول لها تشار إنها السبب لأنها مش بتهتم بأطفالها وبيمشي. وبتفضل تفتكر ذكريات أول ما وصلوا النرويج مع أطفالها. وبعدها بتروح مع تشار للمحامي وبيقول لهم إن موقفهم صعب، وإنهم لو فازوا في القضية دي لازم بعدها يمشوا من النرويج وينسوا موضوع الجنسية. فبيتضايق تشار من كلامه، لكنه بيفضل ساكت وبيمشوا. وفي اليوم اللي بعده بيكون ميعاد زيارة أطفالهم، وبيوصلوا لاسم الشرطة وبتفرح جدا لما بتشوف أطفالها من جديد. وبعدها بيروحوا يستقبلوا أهل ديبيكا في المطار، وبننتهي اليوم المحاكمة. وبيكون المحامي متعاطف جدا مع تشار ومراته، وبيحاول يبرر موقفهم، وبيقول إن كل ده بسبب اختلاف ثقافات مش أكتر. وبيقول لهم عادي يعني لما الأم تأكل أطفالها بإيديها. وفعلا بينجح المحامي وبيكون الحكم في صالحهم. ولما بيروحوا ياخدوا أطفالهم من مركز الرعاية، بتمنعهم سيا وبتقول لهم إن في نقد على الحكم، وإنهم هيراجعوا القضية مرة تانية بعد
بعد ما قالت مدرسة ابنها إن بيته لا يصلح لتربية طفل. طبعا بتنهار ديبيكا وبتدخل تدور على أولادها لكنها مش بتلاقيهم، وبتشوف المدرسة اللي بلغت عنهم، ولما بيكلموا المحامي بيقول لهم إن القضية بقت تحت بند حقوق الإنسان، وده طبعا هيخلي الموضوع أصعب بكتير. وبيتحركوا على المحكمة، ولما بيوصلوا بيقدم لهم دانيال نفسه وبيعرفهم إنه محاميهم الجديد. فبتستغرب ديبيكا وبتقول لتشار العبيط ده محامينا؟ ده لسه متخرج امبارح. وعلى باب القاعة بتشوف ديبيكا دانيال وهو بيسلم على ماتيلدا، وبتحس إنهم صحاب وإنه مش هيقدر يعمل لها حاجة. وفي الجلسة بتشوف ديبي شهادة وآراء مدرسين طفلها، وبيكونوا شايفين إن الطفل في حالة سيئة. حتى دانيال مش بيكون شاطر في الشغل، وده بيخلي ديبيكا تتعصب أكتر. وبيشوف القاضي فيديوهات لديبيكا وهي مش بترد على ابنها وبتقفل الباب في وشه، وطبعا بتكون سيا هي اللي صورت ده. ولما بتتكلم ديبيكا عشان تشرح الموقف للقاضي وتقول له إن كان في إزاز مكسور وإنها كانت بتحمي طفلها، بيسكتها القاضي وبيفضل يسمع لسيا وبينهي الجلسة. وبتدخل ديبيكا في حالة صعبة جدا وبتنعزل ومش بتكلم حد، لكنها بتقابل صديقتها بعد ما قالت لها إن في موضوع مهم يخص أطفالها، وبتعرفها بماجدة محامية سابقا، وبتقول لها معلومات خطيرة جدا عن مركز الرعاية اللي هيكون في حضانة أطفالها. وبتوريها ماجدة فيديو لأطفالها وهم في حالة سيئة جدا. وفورا بتروح ديبي لتشار وبتحكي له عن اللي حصل، وبتقول له إنهم لازم يحرروا أبنائهم. فبيقول لها تشار أنا قربت أخد الجنسية وقتها كل ده هيتحل. فبتقول له ديبيكا الجنسية، وبتسيبه وبترجع البيت وبتجهز وبتروح للبيت اللي فيه أطفالها بعد ما بتعرف مكانهم من ماجدة. وبتطلع فعلا وبتلاقي أطفالها في الشقة مع مربيين لكنهم بيكونوا نايمين. فبتاخد أطفالها ساعتها وبتهرب على السويد، وبتنزل من القطر وبتكون خايفة جدا من الشرطة لأنها هندية الأصل ومش معاها جنسية أوروبية ومش من حقها تسافر كده بالبساطة دي. وبتدخل توثق باسبورها لكن بيوقفها ظابط وبيقبضوا عليها وبياخدوا منها الأطفال، وبيستدعوا تشار ودانيال وبيحكوا لهم اللي حصل. بيكون موقفهم القانوني صعب جدا بعد اللي عملته ديبيكا، لكن بيتدخل والد ديبيكا وبيحكي للظابط عن موقفها وإنها بتتصرف بدافع الأمومة مش أكتر. فبيقرر الظابط إنه يسجل بياناتها لكنه مش هيحبسها، لكن بيقول لهم إنه قدم طلب بترحيلهم من البلد. وبترجع ديبيكا للبيت من غير أطفالها وبتفضل تزعق مع جوزها وبتقول له إنه كل همه الجنسية وبس وإن ولاده مش في الحسبان. قلم رايح وقلم جاي، وبيتعصب تشار على مراته وبياخدها وبيحبسها في الأوضة لحد جلسة المحاكمة. وهنا بيقول دانيال لديبيكا إنها صعبت الموقف بعد اللي عملته وإنهم كده هيخسروا القضية. فبتقول له طبعا أنت عايز تخسر علشان تاخد مكافئتك من سيا. فبيقول لها دانيال أنا معرفش بتتكلمي عن إيه، وبيخرج يستنى الجلسة تبدأ. وفي الجلسة بيقول دانيال للقاضي إن ديبيكا ما اتعرضتش على طبيب نفسي عشان يصدر ضدها حكم إنها غير سوية نفسيا. وبيستدعي للقاضي معلمة الطفل ابن ديبيكا وبتقول إن سيا أجبرتها تشهد ضدهم. وبتكون المحكمة متعاطفة مع ديبيكا لحد ما بيشوفوا فيديو ليها وهي بتقاوم قوات الشرطة لما كانوا بياخدوا أطفالها. وبتتقلب القضية وبيكون الحكم استمرار الأطفال في حضانة الدولة اللي بلغهم سن 18. بتبكي ديبيكا وبيواسيها دانيال وبيرجعوا البيت، وهناك بتلاقي أهل تشار، لكن بيزيد الوضع سوء لما بتعاتبها حماتها وبتقول لها أنت قصرتي في حق أولادك. فبتسمع الكلمتين وبتطلع فوق علشان ما تتشكلش معاها. وفي اليوم اللي بعده بتنزل ديبيكا من ورا جوزها وبتعرف من التلفزيون إن في مؤتمر شراكة بين الهند والنرويج، فبتقرر تروح وتشرح قضيتها قدام العالم كله وإنهم مضطهدين في أوروبا. وطبعا بتهتم الصحافة بالقضية دي، ولما بترجع بتفضل حماتها تعاتبها لكنها مش بتهتم وبتفضل تلغ هما البنات كده فرحانين يدبوها زعلانين يدبوها. المهم نرجع لتشار اللي بتوصله مكالمة بإن بنته مش بخير، وعلى طول بيروحوا يطمنوا عليها. وبتهدى ديبيكا لما بتشوف إن ولادها في بيت نضيف وبيتم رعايتهم على أكمل وجه. بيمر الوقت وبتنتشر فيديوهات ديبيكا في السوشيال ميديا وفي الإعلام، وبتقوم مظاهرات في البلد بتدعم موقف الأسرة وبترفض تعاون الهند مع النرويج، خصوصا بعد رفضهم لعادات الأسر الهندية. وبتنادي المظاهرات بإن جمعية هالفريدا اللي بتعمل سيا لصالحها عبارة عن خاطفين أطفال مش أكتر. وفي الوقت ده بيكون جيلام مساعد سيا بيحاول يشتري أخو ديبيكا وبيعرض عليه 5 مليون والجنسية النرويجية مقابل إنه يشهد إن أخته غير مؤهلة ذهنيا إنها تربي أطفال. ولما بيدخلوا الجلسة بيتفاجئ تشار وديبيكا من كلام أخوها اللي فعلا بيشهد ضدها، وبتبتسم سيا وصاحبتها ابتسامة كلها شر لأنهم قربوا يكسبوا القضية. وبتخرج ديبي وهي زعلانة جدا ومتوترة، وبيحاول زيك الشخص اللي هيتبنى أطفالهم إنه يقنعها تسيب أطفالها معاهم وإنه هيضمن لهم عيشة أفضل. وهنا بيتدخل تشار وبيتكلم مع ديبي وبيقول لها إنه بيحبها ومش هيسيبها ولا هيسيب أولاده في الموقف ده حتى لو تطلب الموقف إنه يتخلى
يتخلى عن الجنسية ويرجعوا الهند سوا، لكن أسرتهم ما تتفككش أبدا ويفضلوا سوا عيلة واحدة. وبتقرر ديبي إنهم يرجعوا للهند ومعاهم أطفالهم، وبتوقع فعلا هي وتشار، وبيتذاع الخبر في التلفزيون برجوع الأطفال لأسرتهم. ولما بترجع ديبي وأبوها لبيت حماتها وبتلاقي أخوها وأخو زاك، وبتفضل تنده على أطفالها وبتكون فاكرة إنهم رجعوا أخيرا لبيتهم، لكن بيقول لها أخوها إنها ما قرتش الوثيقة كويس، وبيقول لها إيه يا مثقفة قريتي من غير ما تقري؟ فبتقول له ديبي تقصد إيه؟ وبيرد عليها الحقير وبيقول لها إن الوثيقة اللي مضت عليها في شرط بموافقة الطرفين، الأسرة النرويجية الحاضنة والهندية، عشان تقدر الأم تشوف أطفالها. بتتوتر ديبيكا وبتتصل بسرعة بزيك عشان تهزقه وتقول له مش ده اللي اتفقنا عليه يا نصاب، لكنها بتلاقي الرقم غير متاح. وفجأة بتسمع طفلها بيفضل يكح، فبتعرف إنه في أوضة من أوض البيت لكنهم قافلين عليه. وبيتصل بيها زيك وبيقول لها أنا ضامن حقي بالقانون وأنتي وقعتي على كده، ومش بتكون عارفة إزاي تتصرف. وبترجع ديبيكا لطريق المحاكم، لكن المرة دي ضد أهل جوزها اللي بيكونوا مانعينها توصل لأطفالها. وبعد مرافعة قوية جدا بتكون ديبي فرحانة من المحامية، لكن بيتقلب وشها لما بتشوف دانيال محاميها القديم واقف وبيترفع ضدها، وخصوصا بعد ما عرفت انه محامي شاطر وافتكرت انه كان هيجيب لها اطفالها لولا افعالها القديمة. وبيقدم دانيال مذكرة وبيطلب فيها ترحيل الاطفال للنرويج لانها البيئة الامن والافضل لنشأة الاطفال. وبيطلب القاضي انه يستجوب ديبيكا علشان يثبت له انه الاصح وبيدور على مصلحة الاطفال، فبيوافق القاضي فعلا. وبيسأل دانيال ديبي عن مصاريف تعليم اطفالها، فبتقول له 4000 في الشهر. فبيقول دانيال للقاضي ان مبلغ تعليم الاطفال بس اكبر من دخل الاسره كله. وبتحاول دي بتبرر موقفها وبتقول لهم ان الاطفال محتاجين لحب ورعايه والدتهم قبل اي حاجه، لكن بيسكت الكل لما بيطلب دانيال يسمعوا شهاده جوزها تشار. والصدمه انه بيقول ان ديبي غير مستقره وانفعالاتها صعبه جدا. بيستغل دانيال الموقف وبيطالب المحكمه بترحيل الاطفال للنرويج مره تانية، وبيكون جه دور الدفاع. وبتبدا محاميه ديبي وبتثبت ان كلام تشار غلط لانه قال ان ديبيكا بتعاني من اضطرابات. فبتساله لو وزنه زاد او نقص اخر فتره او بيعاني من ارق، فبيرد عليها وبيقول لها لا. وبتكون دي الاجابه اللي مستنياها المحاميه عشان تثبت للمحكمه انه ما تاثرش لا نفسيا ولا جسديا منها، مما يعني انها كانت مراعيه بيتها وكل دي تهم باطله. وبتقول المحاميه انها عملت كل الاخطاء واعتدائها على الشرطي ومحاوله الهرب، كل ده بس علشان تحافظ على اطفالها، وانها مش ممكن تتخلى عنهم مقابل الفلوس زي ما عرضوا رشوه على اخوها. وبتتكلم ديبي وبتقول ان اللي بيحركها دافع الامومه، وبتعترف انها اخطأت في رد فعلها لكن كل ده كان غصب عنها. وفي الوقت ده بيكون القاضي محتار جدا، فبيطلب يشوف الاطفال في مكتبه وبيستدعي ديبيكا. ولما بيشوف حبها لاطفالها وتعلقهم الشديد بيها بيكون حسم قراره خلاص. وبعدها بيصدر حكمه برجوع الاطفال لوالدتهم، وبيقول ان حتى لو ظروفها والبيئه اللي حواليهم مش احسن حاجه، لكن بحب امهم ورعايتها ليهم هيكونوا احسن. فعلا مهما كان حواليك من صحاب وقرايب، هتفضل الام هي اصدق واجمل حب لابنائها. منشن لست الحبايب وقول لها كلمه من قلبك في التعليقات. وبكده بيخلص فيلمنا النهارده. لو عجبك ما تنساش اللايك والشير وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد، وقولوا لنا عايزين افلام ايه تاني تحبوا نلخصها لكم. سلام.